السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي رؤية ممدوح رشاد، محافظة البحر الأحمر، مدرسة الغردقة الثانوية الرسمية لغات، الشعبة الأدبية، طالعة المركز تاني مكرر على مستوى الجمهورية في الثانوية العامة. أصحاب الفضل، هو ربنا أول حاجة الحمد لله يعني، وكل حد ساعدني، أصحابي، مدرسية، أهلي، كل دول أصحاب فضل عليا الحمد لله. وبالنسبة لطريقة المذاكرة، فهو أنا بالنسبة لي فروق فردية وكل واحد ليه طريقته، مفيش حاجة اسمها روشتة نجاح أو أقول لك حاجة تعملها هتجيب مجموع عالي. شوف أنت قدراتك إيه، وشوف أنت بتقدر تستوعب إزاي. أهم حاجة يبقى عندك قابلية للمذاكرة، أهم حاجة إن أنت تدي كل مادة حقها. ويعني يعتبر أنا أكتر شهر شديت فيه هو كان شهر الامتحانات.